تخيلي معايا واحد النهار وقع واحد الموقف اللي كتبو التاريخ بمداد من ذهب. جا واحد الراجل من أحبار اليهود لعند سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وقال ليه كلمات خلات كل واحد فينا اليوم يوقف ويفكر. قال ليه: يا أمير المؤمنين، كاينه واحد الآية في الكتاب ديالكم كتقراوها ليل ونهار، كون نزلات علينا احنا معشر اليهود كنت تاخدنا هذاك النهار اللي نزلات فيه عيد ومناسبة عظيمة. سيدنا عمر بالذكاء والفراسة ديالو تعجب وسولو: اين آية هذه اللي كتهضر عليها؟ جاوبو اليهودي بكل ثقة وقال ليه: الآية اللي كتقول: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. سيدنا عمر رضي الله عنه ابتسم وكان عارف القيمة بالزمان والمكان ديال هذا الكنز، وقال ليه: إني لأعلم أي يوم نزلت هذه الآية. نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم عشية عرفة في يوم جمعة، وفي رواية أخرى للبخاري عشية عرفة وهو بالموقف يوم جمعة. هذا الموقف العجيب وهذه الكلمات اللي قالها راجل ماشي من الأمة ديالنا كتحطنا قدام واحد الحقيقة قاسحة بزاف. واش حنا كمسلمين اليوم فاش كنقراو هذه الآية أو كنمروا عليها في المصحف كنحسوا بشي حاجة كتحرك فينا ولا والو؟ واش عمرنا وقفنا وتأملنا المعنى ديال أن الدين ديالنا كمل وسط الزحام ديال الحياة، المشاغل، الدار، القراية، الخدمة والجرة ورا لقمة العيش أو النجاح؟ بزاف د المرات كتمر علينا هاد المناسبات العظيمة بحال يوم عرفة كأي نهار عادي، فين هو نهار كتقلب فيه الموازين وكتنزل فيه الرحمات اللي تقدر تغير مجرى حياتك بالكامل. باش نفهموا السر ديال يوم عرفة خاصنا نرجعوا لهذيك الآية ونفكوها كلمة بكلمة ونعيشوها بقلوبنا. الله سبحانه وتعالى في ذاك النهار العظيم ديال يوم عرفة بين للأمة كاملة أن كاينين 3 الهدايا كبار نزلوا من السماء. أول حاجة: اليوم أكملت لكم دينكم، وثاني حاجة: وأتممت عليكم نعمتي، وثالث حاجة: ورضيت لكم الإسلام دينا. يلا نرجعوا من الآخر للأول باش نلمسوا المشاهد اللي كتقيس الروح ديالنا. ورضيت لكم الإسلام دينا، واش عمرك وقفتي مع هاد الآية؟ واش عمرك فكرتي باللي هاد الإسلام اللي انتي عايشة به اليوم واللي كتصلي به وتدعي به هو دين الحق عند الله سبحانه وتعالى؟ والأكثر من هاد الشيء هو أنه رضاه ليك انتي بالذات. إلا سولتك اليوم شنو المجهود اللي درتي حتى وليتي مسلمة؟ شنو درتي باش تستاهلي تكوني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم؟ واش شريتي هاد النعمة بالفلوس؟ الجواب هو ما درتي والو، لا شيء على الإطلاق. هذا فضل محض ومنة كريمة ورحمة واسعة من الله. تولدنا لقينا راسنا موحدين، كنعرفوا نقولوا لا إله إلا الله وكنعرفوا نسجدوا لله. باش كنشوفوا العالم اليوم وكنتأملوا الأرقام غنلقاو بلي هاد النعمة بصح كتخلع من كثرة العظمة ديالها. كوكب الأرض اليوم فيه ملايير البشر اللي انتي اختارك الله تكوني منهم كمسلمة. فاش كتدخلي في التفاصيل كتلقاي راسك باللي الله اصطفاك واختارك من بين ملايين النساء في العالم باش تكوني انتي هي الساجدة، انتي هي اللي قلبها فيه الإيمان، انتي هي اللي باغا تسمع كلام الله وتفهم الدين ديالها. هذا الاختيار والاجتباء جاء بلا مقابل منا، جاء فقط لأن الله رضي لك هذا الدين. وهذه النسبة الكونية خلت الصحابة رضي الله عنهم يتخلعوا باش سمعوا النبي صلى الله عليه وسلم كيهضر على أهوال يوم القيامة ونسب الناجين. فاش قال لهم باللي يوم القيامة غيقول الله تعالى: يا آدم، فيقول: لبيك وسعديك والخير في يديك. فيقول: أخرج بعث النار. قال: وما بعث النار؟ قال: من كل 1999. هذا الحديث خلى الصحابة يخافوا خوف شديد وتغيرات وجوههم، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم طمئنهم وبشرهم وقال لهم باللي الأمة ديالنا غتكون كالشعرة البيضاء في جلد الثور الأسود أو كالشعرة السوداء في جلد الثور الأبيض. محتاجين نتأملوا هذه النصوص وما نبقاوش نمروا عليها مرور الكرام وسط السرعة هذا العصر اللي كنعيشوا فيه. فاش كتخيلي ثور كامل كحل وفيه شعرة واحدة بيضاء، شحال النسبة ديال هذيك الشعرة؟ لا تكاد تذكر. هذيك هي الأمة المسلمة وسط الأمم، وانتي جزء من هذيك الشعرة البيضاء. واش هذا الشيء ما يخليناش نفرحوا بيوم عرفة اللي نزلت فيه هذه الشهادة الربانية؟ نرجع للآية الأولى: اليوم أكملت لكم دينكم. مفسرين فاش وقفوا عند هذه الآية قالوا باللي كمال الدين
كيعني أن الأحكام كملات وما بقى نزل من بعد هذا النهار لا حلال ولا حرام. هاد الآية نزلات والنبي صلى الله عليه وسلم عاش من بعدها غير 81 يوم ومات من بعد ما بلغ الأمانة كاملة، لدرجة أن سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه فاش نزلات هاد الآية والناس فرحانة هو جلس كيبكي بكاء شديد. فاش سولوه الناس علاش كيبكي والجميع فرحانين أن الدين كمل، قال لهم باللي ما كمل شيء إلا وبدأ في النقصان، وفهم باللي هاد الآية هي نعي ديال النبي صلى الله عليه وسلم، وأن المهمة ديالو في الأرض سالات وبلي الأجل ديالو قرب. ولكن واش عمرنا شفنا أحكام هاد الدين والحلال والحرام بهاد النظرة بالحب؟ بزاف د المرات النفس كتعجز وكنشوفوا الواجبات بحال شي كلفة شاقة، بحال شي حاجة ثقيلة كنبغيو غير فوقاش نساليوها. لبس الحجاب كيبان صعيب، تصلي الفجر كيبان ثقيل، الابتعاد عن النميمة والغيبة كتبان لينا مجاهدة كبيرة. حين لو شفناها بنظرة هذاك اليهودي اللي ذكرناه في السابق غنعرفوا باللي كمال الدين هو كمال الحرية ديالنا. هذا الدين ما تبناش على اتباع الهوى، لأن الهوى ديالنا دائما كيدينا للتهلكة. الشريعة جات باش تخالف الهوى ديالنا وتنقذنا من نفوسنا. شوفوا غير الصلاة مثلا، الله سبحانه وتعالى فرض علينا 5 صلوات في اليوم والليلة. كان ممكن ومن باب التيسير اللي كيتخيلوه الناس يقول لي نجمعوهم كاملين واحد نص ساعة فاش تساليو صليوهم مجموعين، ولكن الله ما دارش هكا، وزعوهم على طول النهار والليل بتوزيع عجيب ومقصود فيه مجاهدة النفس. تخيلي في عز النعاس ديالك والفراش دافي ومريح كيأذن الفجر وكيقول ليك الصلاة خير من النوم، وفي عز الشغل ديالك والجريد النهار كيأذن الظهر، وفي العشية فاش يلا كتبغي ترتاحي كيأذن العصر والمغرب والعشاء. هاد التوزيع مقصود باش يقطع عليك عبودية الراحة وعبودية النوم وعبودية الدنيا. الشريعة جات باش تحررك باش ملي توقفي يوم القيامة تكوني أمل الله وحده، ماشي أمل المخدة ولا أمل الموضة ولا أمل كلام الناس. هاد الأحكام التكليفية هي اللي كتهذب الروح ديالنا وتصفيها باش تولي صالحة لدخول الجنة، ولله المثل الأعلى. فاش كتشري شي جهاز غالي بزاف ضربتي عليه سمارة وجمعتي ليه الفلوس لمدة طويلة، فاش كيوصلك للدار أول حاجة كديريها كتجبدي الكتالوج وكتبداي تقراي التعليمات د الصانع بدقة. واخا تبان لك شي خطوة ما فهمتيهاش كديريها وانتي خايفة ومغمضة عينيك، لأنك عارفة باللي الصانع ديال داك الجهاز هو اللي عارف شنو اللي غيحافظ على الجهاز وشنو اللي غيخسرو. والله سبحانه وتعالى هو اللي خلقنا وهو أدرى باللي كيصلح للروح ديالنا وللحياة ديالنا. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. ربي أعلم بينا منا وأرحم بينا من أمهاتنا. فاش كيقول لنا هذه حلال وهذه حرام وهذا النهار صوموه وهذا الزمان عظموه، راه عارف باللي تما كاين الصلاح ديالنا. وخا قلنا الصغيرة ما كتستوعبش كاع الأسرار. يوم عرفة هو يوم عظيم، يوم اللي تميز فيه الحق على الباطل، كيعلمنا كيفاش تكون قلوبنا معلقة بالله وبأهل الإيمان. هذا النهار العظيم كيرتبط بأعظم ركن اللي هو الحج. حنا اللي جالسين في ديورنا وما كتبش لينا نكونوا تما هذا العام وسط الحجاج، الله سبحانه وتعالى بكرمه وفضله ماد الحبل حتى لعندنا، شرع لينا صيام يوم عرفة اللي بسببه كيتغفر لينا عام مضى وعام باقي. يوم عرفة هو يوم الغفران الأكبر. الله سبحانه وتعالى كينزل السماء الدنيا نزولا يليق بجلاله ويباهي بأهل الموقف الملائكة وكيقول لهم انظروا إلى عبادي شعثا غبرا ضاحين من كل فج عميق أشهدكم أني قد غفرت لهم. هذا النهار ما كاينش شي نهار أشد على الشيطان أكثر من يوم عرفة، من كثرة ما كيشوف الرحمة والغفران والرقاب اللي كتعتق من النار. إيوا دابا فاش عرفنا هذا الشيء كامل شنو غنديرو انا وياك في هذا يوم عرفة؟ واش غندوزو بحال اي يوم شادين التليفونات كنقلبوا في مواقع التواصل وكنشوفوا السطوريات ديال الناس اللي في الحج؟ لا، هذا العام خاصو يكون مختلف. اول حاجه الصيام. صيام يوم عرفة ماشي مجرد جوع وعطش. النبي صلى الله عليه وسلم نبهنا لواحد الامر مهم فاش قال رب صائم ليس له من صيامه الا الجوع والعطش. علاش؟ حيت صام على الماء والماكله اللي هما حلال في الاصل، وفطر على الحرام بالغيبة والنميمة. هذا النهار هو النهار اللي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم يوم عرفة من ملك فيه سمعه وبصره ولسانه غفر له. هذه الكلمات فيها مسؤولية كبيرة. شحال هذه العلماء كانوا كيقولوا للناس ما تخرجوش للزناقي والأسواق في هذا النهار باش تملكوا السمع والبصر ديالكم.
اليوم الزنقة والأسواق والدنيا كاملة ولات وسط واحد الشاشة صغيرة شادينها بين يدينا الليل ونهار. التليفون هو أكبر خطر على العبادة ديالك في يوم عرفة. فاش كتفتح تطبيق ورا تطبيق وعينيك كتشوف هادي واش دارت، وأذنك كتسمع هادي شنو قالت، الصيام ديال الجوارح ديالك للأسف كيفسد. نصيحة من القلب لكل أخت باغا تخرج من يوم عرفة مغفور ليها ومجبورة الخاطر، تليفونك من فجر يوم عرفة حتى للمغرب ديالو خاصو يطفى أو يتحط في بلاصة بعيدة عليك. غتقولي لي غنقرا فيه القرآن، غنقول لك جبدي المصحف الورق وقراي فيه. غتقولي لي غنسمع فيه دروس ومواعظ، غنقول لك هذا النهار هو نهار العمل والدعاء والذكر ماشي نهار الاستماع. عيشي خلوة حقيقية مع الله سبحانه وتعالى. فاش كتمشي للبحر أو كتسافري راه كتقدري تحطي تليفونك بالساعات، فكيفاش نهار واحد اللي فيه المغفرة عامين ما نقدروش نصبروا عليه. من الأمور العظيمة اللي كانوا كيديروها السلف هذا النهار هي الاعتكاف في المساجد أو الجلوس في البيوت للعبادة. كانوا فاش كيصوموا كيجلسوا وكيقولوا نحفظ أسماعنا وأبصارنا. قاطعي الدنيا هذا النهار وجلسي مع راسك. شوفي السلف كيفاش كان حالهم في يوم عرفة، واخا هما كانوا سادات القول والأولياء والصالحين كان كيطغى عليهم الخوف والحياء من الله. مطرف بن عبد الله وبكر المزاني واقفين في عرفة، واحد فيهم كيقول اللهم لا ترد أهل الموقف من أجلي. كيتهم نفسه بالذنب وكيخاف يكون هو السبب في حرمان الناس. هادو ناس عرفوا الله بالصح وعرفوا العظمة ديالو. وفي المقابل كاينين سلف آخرين اللي غلب عليهم مقام الرجاء وحسن الظن بالله. سيدنا عبد الله بن المبارك جاء لعند سفيان الثوري في العشية عرفة، لقاه جالس على ركبتيه ودموعه كتسيل. سولو من أسوأ هذا الجمع حالا، شكون هو أخيب واحد في هاد الناس كاملين اليوم؟ جاوب سفيان وقال ليه الذي يظن أن الله لا يغفر لهم. هذه هي العقيدة اللي خاصنا ندخلوا بها لهذا النهار، اليقين تام باللي الله غفور رحيم وباللي الذنوب ديالنا واخا تكون بحال زبد البحر لا تساوي شيئا أمام عفو الله وكرمه. إلا ما كنتيش تم بجسدك كوني بروحك ونيتك ومجاهدتك لنفسك. إلا ما كنتيش تم بجسدك كوني بروحك ونيتك ومجاهدتك لنفسك. اذبحي الهوى ديالك هذا النهار، اذبحي العجز وافتحي صفحة جديدة. دعي بكل حاجة كتمنيها في الدنيا والآخرة. دعي لصلاح قلبك، لولادك، لوالديك، للمسلمين كاملين. وما تنسيش باللي أعظم الدعاء هو دعاء يوم عرفة، وأفضل ما قال النبي والأنبياء من قبله لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعطي لهذا النهار قيمته. كنتمنى هذه الكلمات تكون هي البداية التغيير الحقيقي في حياتك. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.